زول فلاونا الحباب، أي حريين أدي فداد. ويا وقال دي الحق عندي جديد على الشانا كينو جو دوموند تابوني مداين يسهلن. لابونمون ياكي ثلاث تسكيمغونا غاطاس هاد سفايدين واد سفايدين وياض أثنا ساكين بغاود يون كيمغي انكرويابل داين يعني. والكسرة زرع القبايل سورتو لا نوفال جينيراسيون كي وسينا ياكل يمغي ياكي ثلاث ولام ثقاناس كارنينوش صارت ثقاناس السفاء وكي يعني صارتنا الفصحى قرناس كي الدرجة ذي الاسواق ساعة طارن ياك قرناس حب رشاد. الور سرومي سي لو كريسون دو فونتين هذا يمغي ياكي يتمشى او ميم طون نستخدم دي لا ميديسين تراديسيونيل نا لا ميديسين دوس يتشورك الفايدة. يتمشى ذا زكزاو، يتمشى ذي لاسوب، يتمشى تخمض شغل تيزم ذاك كي غترش في المواكل يجا جد يون الكون نلفسني ملال لفسني كي مثبالو تمشى غزفان يون الكون قريح وحدس. المهم نكيني تتسخث إذا اللي كانوا الهاردوني خماذي مكلي سي فريمون سي انكرويابل. وتزمر ما تخمم سيكس لي جو غالي جويكي وحد نسناكو. دي لا شونسون كابيل يشنا فلاس زدك مولود تزرام زدك مولود يخدم يمسلاين يقبورا سو السمكان وتشنا فلاس داني ياسمينة ذي الكليب نينس تدرثيو. الورا جو تير شابو يزدك مولود داكل ياسمينة ونجران يسماو ناكين أضروحا أضغافن وثنتي سينا لا نوفال جينيراسيون هاكي بولاشنا زيك لي كراك يمغي ياكي نا لو كريسيون كيف كناسيون كيسم السوالن سونتي دو كور يعني تساني الدواء أبول كوم يدري سيدن فين صلى الله وسلم دوبوي 14 سياكل اون اريير. الور يوصل لا بلونت شو سميت كان يون كيمغين داين كان يتشور لي فيتامين يلها مليح مليح يراحة البال يلهنا إلى بي انتيريور يعني ماشي كيني قان صارت للمزاج يعني عفاجنية وكل لا ناتور نيك انتيريور كومبورتمون نيك سبيريتوال. لاني تزمرات تشرون كي يحاول ان تيسيث يكشم ذي ليطا ديفراس بوبليك يزمرات يتش ذي سنغس مليح لي في الالكول ني كود ديفراس ني رابيدمون. ذيون داني كيمغي يتساوانن لا سيكشواليتي بورغاز مليح هذا اللي افرو ديزياك داني يلها مليح مليح انا اولى ذي زورانيس. الور بور لو كوليسترول زيرو يلها مليح مليح يتشور الصوديوم يتشور البوتاسيوم يتشور المغنيسيوم لا فيتامين سي لا فيتامين كا لا فيتامين ا يتشور الفير لا بي 6 الا الخير الا الخير الا الخير ثمورتنا لا كابيلين تشور لي تريزور. إلها السيستم ديجستيف إلها المادة يزرمان الكولون يتشور لي فيبر يتشور لي مينيرو إلها كرا لي كونسير سورتو الكونسير دو بومون نغ كولو ريكتال إلها ياسن مليح مليح. سي أبروفي سيونتيفيكمون وكاد لايثتسن واكي كارنين وشاكي جامي غادسان لو كونسير دو بومون سورتو كذا يتكيفن ماشي ذا قصر يلها مليح مليح. عطيت هاد انفورماسيون يعني دي لا كولتور جينيرال ذو قد يسوفين ذي كريسيون ياكي يدي يسوفين نابوليون بونابارت ني سمي ديال ولا سمي دي خملي روترين لي زارميني نسي موسكو. ادنو دون ان اوتر سوجي.
نيغاوند ما تشيط هكا الحشيش يتساوان فور الكونسير دي بومون، ما صوت الجو يتساوان الكونسيرنين الكولي ريكتال، ماشي تيتساوان وتتصادر ياك تتصادر ياك. يلها السيستم ني نغضاني إيمونيتير فور سورتو لا بيريود داكين الكورونا لا بيريود ايفيرنال الشتوى. يلها نغاول دي البروبليم كارديو فاسكوليرين يعني او الايزولان ان يقنن غورس. الوغ ميم الحب نين سمو قنحب رشاد نين وارفن كواتر ميم كاس تكونسوميني ماروكيين ضوارفنا ونروح لاقن كوني القبايل ونعاشرها ونديرارها فغوث نغاويث ساعة كان الزوق ديال الفيسبوك بوان فينال. الوغ يلها مليح ضاني إلي دياري يلها إلي ديوريتيك يعني يتساوان أني قنن سمن تسا ذا الزلن ذا الحون وتسرحنا راه يلها فور يتشور لي زوميغا 3 ولا ماشي شاك فوا نسفهم لي تيرماكين ميديكال ولا شي تني يسمونا كيس تقبايليت باش ونتني تسفهم هذه الحاجه يلهان يتشور الاوميغا 3. الوغ ثولا من الخير كاين يسان لا كابيلي يساث موسنا يسين تسن حذر تسن وكين حملنا ما ندمقين ذكوامان وتظن بلي لو بلو كرون بيي برودكتور باكين دي الشمس لي دولار ديال كندا اتسكسبورتين تاتي تمزوالو سيدي الدونيت اداس زفيرس لا فرنسا هكا. الوغ مقلث شاهدت وليم ولا كونوي. الوغ او موان يسين تيتس حافظت فلاس حذرت فلاس تشتت لا بيريود هاكين الشتوى يلها مليح. اما ذا الماكله اما ذا الدواء ذا غني سي تري سيريو ثلاوين يلها ياسنت مليح يثقالون السارة الدارية اي ستيمول يتساوان مليح لا فيرتيليتي غير ثلاوين يلها راني بروبليم بالن تشغلون دني غارا ازرن يلها ياس مليح. هكا الحباب ذي العنية نون من 12 كين نساعد لي جام لي كومونتير ذا غني قارثي دي سميسي مغيا كي ثمورا نون سميتد ذاني سهل ان التارو ماد فك مرعي نون. الوغ اقري هادي كنت نون ما لو حواجني دواء ما لو حواجني مغي ما لو حواجني سم ما نزمراس اللهم بارك مولا شادني نون زميرا لا غني والله شادني أنو ثاغد لي زابوني بارطاجيت لي جروب نينون قيمت ذي لهنا على بروشان فيديو إن شاء الله في الأمان.